احنا راهو نحترموا المجتمع المدني ونحترموا اراء الناس، ولكن هما زادة يلزمهم يحترموا السيادة الشعبيه، انه اليوم يصبح هما اللي يقرروا، فهذا ماهوش معقول وماهوش مقبول. سيمر قانون المصالحة بمنطق الديمقراطية ولا غير الديمقراطية. من مع الفساد؟ الناس كل ضد الفساد.